مزمور 105. احمدوا الرب، اندهوا باسمه، عرفوا بين الشعوب التانية بأعماله، غنوا له، رنموا له، قولوا أناشيد بكل العجائب بتاعته، افتخروا باسمه القدوس، تفرح قلوب اللي بيطلبوا الرب، اطلبوا الرب وقدرته، اطلبوا وشه دايما، افتكروا العجائب بتاعته اللي عملها، معجزاته وأحكام بقه، يا خلفة إبراهيم عبده، يا ولاد يعقوب اللي اختارهم، هو الرب إلهنا في كل الأرض أحكامه، افتكر على طول العهد بتاعه، كلام وصى بيه الألف جيل، اللي عاهد بيه إبراهيم وحلفه الإسحاق، فثبته ليعقوب فريضة والإسرائيل عهد ملوش نهاية، قال له ليك أدي أرض كنعان حبل الميراث بتاعكو، عشان كانوا عدد يتعد، إليلين وغربة فيها، راحوا من بلد لبلد، من مملكة لشعب تاني، فما سابش إنسان يظلمهم، لكن وبخ ملوك عشان خاطرهم، قال ما تلمسوش المسحة بتوعي، وما تعملوش وحش للأنبياء بتوعي، نادى بالجوع على الأرض، كل سبب رزق كسره، بعت قدامهم راجل، اتباع يوسف عبد، أذوا بالإيد رجليه، في الحديد دخلت نفسه، لحد وقت ما جي كلمته، كلام الرب امتحنه، بعت الملك ففكه، بعت سلطان الشعب فسيبه، قومه سيد على بيته، ومتسلط على كل الملك بتاعه، عشان يأثر الرؤسة بتوعه بنفسه، ويحكم على الشيوخ بتوعه. فجي إسرائيل لمصر، ويعقوب اتغرب في أرض حام، خلى شعبه مسمر قوي، وعزوا على الأعداء بتوعه، حول قلوبهم عشان يكرهوا شعبه، عشان يبهدلوا عبيده، بعت موسى عبده وهارون اللي اختاره، قوموا بينهم كلام القواب بتاعته ومعجزات في أرض حام، بعت ضلمة فضلمت ومعصوش كلامه، حول المية بتاعتهم لدم وقتل السمك بتاعهم، فاضت أرضهم ضفادع حتى في أوض نوم ملوكهم، أمر فجه الدبان والبعوض في كل الحدود بتاعتهم، خلى الأمطار بتاعتهم برد ونار مش عليلة في أرضهم، ضرب غيطان العنب بتاعتهم والتين بتاعهم، وكسر كل أشجار حدودهم، أمر فجه الجراد وأخطر جراد من غير عدد، فأكل كل عشب في بلادهم، وأكل السمر بتاع أرضهم، قتل كل ابن أولاني في أرضهم، أوائل كل القوة بتاعتهم، فخرجهم بفضة وذهب، وما كانش في عشايرهم حد ما يقدرش يمشي، فرحت مصر بخروجهم لأن رعبهم وقع عليهم، فرد سحاب غطا ونار عشان تنور الليل، طلبوا فجاب لهم السمان، وعيش السما شبعهم، شق الصخرة فانفجرت المية، نهر جري في الأرض الناشفة، لأنه افتكر كلمته المقدسة مع إبراهيم عبده، فخرج شعبه بفرحة كبيرة، واللي اختارهم بترنيم، ويديهم أراضي الشعوب التانية، وتعب الشعوب ورسوه، عشان يحافظوا على الفرايب بتاعته، ويطيعوا شرايعه. هللوا لله.